السلام عليكم، مرحبا بكم في supermarché Bleu Blanc النخيل. نحييكم من جديد. نبدو معكم ال live كما عودناكم البارح، قلنا لكم عطيناكم موعد اليوم على 4 ان شاء الله تكونوا معنا في live. جبنا لكم هذا ال vernis فيه les couleurs شابين تاع صيف سينيورا، هما les couleurs كاع شابين، فيه ال noir، فيه ال transparent، فيه ال bleu، فيه ال grenat، كلشي كاع les couleurs، فيه ال blanc. هذا درناه لكم فيه les couleurs nude، ها هما ال nude كاع راهم كاينين، ها هو disponible. فيه ال bleu ثاني، هذا couleur تاع صيف نيشان، السومه تاعه 20. كيما جبت لكم la gamme volume في ال vernis، la gamme volume ثاني عندها vernis شباب، فيه les couleurs nude ثاني، رانا نخدمو les couleurs تاع la saison شابين. فيه ال jaune canari ثاني شباب، هذا يجي غير الصيف، فوت الصيف ما ديريش اختي، نصحك نصيحة. وراه عندنا هادو هما les quantités اللي كاينين و disponibles. وراه عندنا ثاني هاد ال vernis راه promotion، درناه لكم 15 mille، 15 mille درنا لكم هاد ال vernis، فيه multicouleurs بزاف تاع les couleurs. زيدو نروحو لكم les séchoirs، انا داير لكم les séchoirs promotion شابين. كاين هذا سوناشي حاجة شابه، هما فيه ما شاء الله، فيه بزاف les couleurs، noir، ال rouge، ال rose، ال mauve، فيه بزاف بزاف تاع les couleurs. ال noir تاعه تاني شباب ما شاء الله. السومه تاعها رانا دايرينها لكم 395. هذا سيشوار سوناشي، الصيف راه شيراتو كاع، ثم séchoir obligatoire لتسريح الشعر، السومه تاع 385. جبت لكم ثاني انزو جاك، هذا 4800، غني عن التعريف، السومه تاعه سومه شابه، راه ب 420. ثاني جبنا لكم هاد الانزو حاجة شابه ثاني super جاك سوبر 3000، ثاني دار 316 mille. La brosse انزو بلا ما نحكوا ليها، راهي disponible toujours en promotion، هي و la gamme تاع باربي. la gamme باربي فيها lisseur ال bleu وال rose، هما راه قدامكم. في هادي تكون نوريها لكم، المهم la gamme باربي راه فيها حاجة شابه، و normalement عندنا la brosse تاعها. صورة تاع épilation électrique تاني راهم disponibles، les lisseurs ماك disponibles، رانا دايرينهم لكم 900 الف. lisseur ماك، ها voilà ها voilà، درتها لكم 900 الف، 900 mille، فيه deux ولا trois couleurs كيما كاين كيفاه في الانزو. ريميدون toujours راه en promotion 9000 دينار، 9500، استغفر الله ربي سمحولي، 9500. kératine thérapie حاجة originale تاني. كاين هاد الصوناشي تاني designer شباب حاجة شابه. وجبت لكم هاد الاكسيس، هذا شباب بزاف بزاف، séchoir la couleur تاعه mat professionnel made in Italy، حاجة شابه. هذا كي تجي سيولك هنا باذن الله 870، والله ما خسارة فيه. هادو هما شرا عندنا في les séchoirs، في les lisseurs، عندنا انزو، عندنا la brosse، عندنا شحال من حاجة. وريت لكم la promotion، انا نبغي نخير لكم la promotion كيما الشاشة راه عندكم هنايا tondeuse 120 mille، حاجة شابه راهي en promo، راكم تشوفوا قدامكم. كيمي راهي disponible فيها 6 en un وكاين تاع 10 en un ثاني، اسعار ما شاء الله. نزيدو نقول لكم غير شوية promotion شرا عندنا في ال cosmétique. البارح درنا لكم ال live، كل يوم راه عندنا جديد. جبنا لكم هذا الصابون visage تواليس، فيه واحد ال six couleurs، ولا فيه ال orange، ال vert تاع ال aloe vera، la lavande، ال mauve، فيه الصبار، فيه بزاف صوالح. السومه تاعه 12 mille. زدنا درنا لكم هاد le pack، هاد ال pack فيه طالك ولي من عند المرجان، معروف هاد المرجان، voilà ماريليس، لا هذا تاع ماريليس، السومه تاع 200 دينار، 20 mille. جبنا لكم le pack اوريام، هذا راه داير حاله شيرات، غير ما راكمش مازال ما تحلبتولاش، هذا راه داير حاله. راني داير لكم shampoing après-shampoing ب 85000. ال masque karité، masque anti-suie visage، راني داير لكم واحد. 15000، كي تدي زوج 25000. le masque جوليس هذا تاع الطين à l'argile، لا l'argile verte، واه le masque l'argile verte راه داير 12000. جبت لكم هاد la crème hydratante protection hydratation ب 12000 من عند Bon Choix. جبت لكم déodorant دول soin sèche راني دايرها لكم 22000. غليسيرين للترطيب Proderma métal، حاجة شابه، هادي 100 غرام دارت 335 mille. وبلا ما ننسى لكم l'affaire والمفقود واللي ما كانش كاع في السوق، هادي ما راهيش كاينه نيشان. فينيس crème anti-dessèchement السومه تاعها 28000. راه عندي gel nettoyant تاعها تاني ما راهش كاين، purifiant راني دايرها لكم 36000. وراه عندي في الفينيس راني داير لكم promotion شابه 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 كيما معودين لكم داري. هذا فيه ريحه ما شاء الله، ال brume تاع فينيس فيه Lovely والايدان وفيه هذا ال mauve flower. السومة تاع راني دايرها لكم 41000 ماشي 45000 وماشي 46000. راني داير لكم فينيس eau micellaire 28000. المهم انا ما عليا نقول لكم غير مرحبا بكم في supermarché بليزون النخيل. رانا متواجدين في ال troisième boulevard، في ال quatrième boulevard périphérique. نزيدو نوري لكم شي عندنا شويه. عندنا هذه المخماريه فارمامي راهي دايرة حاله بالكبيره بالصغيره تاعها. le gommage magique تاعها تاني راه داير حاله، السومه تاعه 95000 راه داير حاله هذا. وال gommage candy تاني راه disponible، السومه 75000. هادو les gommages داروا حاله هاد الخطره. مخماريه في ال rose disponible، خرجوا لنا les gels nettoyants تاعها تو نوروهم لكم. في المخماريه تاع ناتشيرا disponible، تاع نيال فيها مسك الطهارة وهذه فيها البارفان تاع Baccarat rouge ثاني ما شاء الله. Ligne rouge هذه ال copie تاع Baccarat rouge فيها بارفان عطر ما شاء الله. lait corps فيكتوريا وابو سعد، la gamme ابو سعد بيها le pack تاعها، le lait بيه le pack تاعها، حاجة شابه ما شاء الله. ثاني في النيفيا les laits disponibles، crème soft نيفيا الكبيرة disponible 1000 دينار، تاع l'aloe vera ثاني disponible، والصغيرة دير je pense 49000، 49000 disponible. في ال tube disponible، في ال mix disponible، métal كبيرة راهي disponible ثاني في الناخل غادي تلقاي كلشي مدام. زيدي هادي صغيرة عليها شوية تاع 150 disponible، والصغيرة كاع 60 ml ثاني disponible. سلعة أصلية غير مقلدة. راه عندنا هادي اللي ما عندهاش قدرة باش تشري ميكسا crème hydratante تشري هادي بوبار، هذا البديل تاع ميكسا هذا بوبار. بلا ما ننساو la crème hydratante تاع ابو سعد بحليب الماعز بها الهلام ولا ال gel nettoyant تاعها. ابو سعد خرجوا لنا crème hydratante و gel nettoyant يتمشوا في رحبه بال lait de chèvre، extrait de lait de chèvre ولا بال lait de chèvre، حاجة ما شاء الله. واللي ما عندهاش باش تشري هاد النيفيا غادي نوريها البديل، انا في ال live نوري لك البديل. ها ولا البديل بو باركت crème soft حاجة شابه. وإلا تبغي ديري الزرقاء وما عندكش ثاني باش تشريها، البديل ها ولا toujours disponible البديل. وإلا بغيتي ال soft صغيرة و50,000 جاتك بزاف، ها هي لا disponible، سلعه ما شاء الله، بضاعة شابه ما شاء الله. وإلا ما عندكش tube ثاني في النيفيا نجيب لك انا في البو باركت crème soft ثاني حاجة شابه ما شاء الله. lait corps تاع Petit Marseillais disponible، الميكسا disponible ثاني. les gommages تاع ديرماكتيف راه عندي plusieurs goûts تاع ديرماكتيف، عندي ال pêche، عندي ال mangue، عندي pamplemousse، عندي ال raisin، عندي الباباي، عندنا هذه حاجة شابه، هذا حاجة شابه، الخيار ننصحكم به حاجة شابه ثاني. كيما راه عندي gel nettoyant والمقشر تاع ابو سعد، البديل تاع نيتروجينا، هذا هو البديل تاع نيتروجينا. les coussins repose-tête اختي ما عندناش les repose-tête هنايا، شولا عندنا في la partie الاخرى اللي هي la vaisselle. في la vaisselle عندنا les repose-têtes pour voyager، باش تفواياجي غاية. كيما هذا ثاني راه عندي فيه le gommage وعندي فيه le gel nettoyant. هذا اللي ما عندهاش القدرة الشرائية باش تشري باش تشري نيتروجينا غادي تشري ابو سعد، فيه le gommage وفيه gel nettoyant l'extrait d'abricot ولا ها ولا. بال concombre. هذا تاني فيه gel nettoyant وال gommage ابو سعد. وهذا هو كيما قلت لكم، راني نعطيكم البديل. الا ما عندكش باش تشري نيتروجينا غادي تشري ابو سعد. ونزيد نوري ال gommage، حاجة شابه، Peau Parfaite تاني يخدموا ما شاء الله. جابوا لنا هذا ال gommage ب l'aloe vera، كي ديري غادي تحسبي روحك كيستي اختي، حاجة ما شاء الله وروعه روعه ما شاء الله. les gommages تاع Dermactive disponibles تاني، gel nettoyant تاع فلوكس جدد راهم disponibles كاع، anti-âge، éclaircissant، gel nettoyant visage à l'extrait de l'aloe vera. وهذا l'arbre de thé، هذا هذا ما عندكش. هذا سمحونا غير دقيقة تكونوا لكم. هذا ال gommage تاعه gel nettoyant ما عندكش تاعه، بصح هذا راه مخلط هنا gommage. ولا نزيدو نكملو لكم. قلنا لكم هذا بالنعناع، l'extrait تاع النعناع. هادو هما فليكس بال rose و gel nettoyant vitamine C. هادو هما les gels nettoyants تاع فليكس جدد، خرجوا حاجة شابه. les gels nettoyants تاع زورا تاني راهم disponibles، شانلين disponible، بيوفا في الفابو disponible. غادي نزيدو نورو لكم la gamme baby powder، خرجت لكم les gels nettoyants حاجة شابه ما شاء الله. هذا تاع الكركم، هذه la gamme baby powder. واه في البيرو حوس على عمر. عندنا هذا بال citron، هادو les gels nettoyants جدد تاع baby powder. عندنا هذا بال pamplemousse، وعندنا هذا Hydro Boost. اللي ما عندهاش باش تشري نيتروجينا تشري baby powder سومه شابه. الماسك تاع دونا باولا اللي راهم يحوسوا على ال gold، حنا راه disponible عندنا، ما عندناش غير ال black. وعندنا ثاني ال gold وال black mask تاع Dermactive. هذا هو ال live تاع اليوم، ورينا لكم شوية les crèmes hydratantes، شوية les gels nettoyants، شوية les gommages جدد. كيما البارح ورينا لكم شوية سلعه، ما صراطوليش غير هاد l'occasion وريتها لكم البارح وغادي نزيد نوريها لكم اليوم. l'huile جونسون راه disponible هنا عندي، produit original فيه 3 couleurs، même ال rose راه disponible. اللي ما راهش كاين ولا راه غالي، السومه تاع 52000. مرحبا بكم في ال supermarché بلي رونيخ المتواجد في quatrième périphérique. غدا ان شاء الله على الساعة 4 نتلاقوا في live جديد. سلام.